عدنا في فقرة الموجز الرياضي. اليوم اخويا خرجت la liste ديال لعابة المنتخب الوطني المغربي اللي غيلعبوا معنا التصفيات ديال كاس افريقيا 2025. طلي عليا اللي قالت لك بغات النية، راه افريقيا بغات الريا. خليكم معنا شوفوا la liste. في حراسة المرمى عندنا ياسين بونو، منير المحمدي والمهدي بن عبيد. امور تحت السيطرة، كلشي مدربك على حسن ما يكون. الدفاع نايف أكرد، عبد الكبير عبقار، اشرف داري ما يخطى داري، ونتمناو يقطع لينا شي كواري. اشرف حكيمي capitaine ديالنا ديما فحرنا تبارك الله عليك، محمد الشيبي، ادم ازنو، زكريا الوحدي، نصير مزراوي ويونس عبد الحميد. وسط الميدان والله خويا ديال هاد وسط الميدان والبلي ما تلقايش في هاد وسط الميدان. شوف معايا سفيان امرابط يربط لك عباد الله، ابراهيم دياز يخربق لك عباد الله، امير ريتشاردسون سمع سميتو كي داير، امير ريتشاردسون تحلفي عليه تطلع على تايم سكوير. هذا راه سميتو بتنطقيه خاصك الباك، هذا راه سميتو خاصك تعيطي ليه automatiquement. عز الدين اناحي، بلال خنوس، اسامة ترغالين. وفي الهجوم هانتوما الدريات، لا تقولوا الركراكي ما دارش معاكم مزيان، جاب لكم حكيم زياش والياس اخوماش. يلا خويتي زقي باش بغيتي، ها زياش اخوماش زيد ما بقاش. وزيد عليهم ايوب الكعبي، سفيان الرحيمي، امين العدلي، الياس بن صغير، يوسف النصيري، اش بغيتي ديري طيري، وعبد الصمد الزلزولي. وبهكذا كتكون هذه التشكيلة ديالنا تبارك الله علينا، ربي حدينا، راه كاس افريقيا بغينا. شو كديري معنا السي وليد، جبنا الكاس وفرحينا.